اخوان نعطيكم فيلا 240 mètres carrés كما كتشاهدوا، جات في résidence ما شاء الله. سمحوا لي صورتها لكم بالليل، الرؤية ما غاديش تكون مزيانه. فيها كراج ديال السيارة ديالك فيها 5 متر، l'entrée اللي هي هذه، فيها deux chambres وفيها suite parentale كما كتشوفوا. فيها جريدة صغيرة هنايا اللي هي هذه، هنايا الكراج ديالك ديال السياره. وكاين هنايا في l'entrée كاين الصالون ب les rideaux électriques، cheminée، la télé بال bardage كما كتشوفوا، salle à manger، الارضية بالرخام. عندك هاد الجريدة هنا، هادي الجريدة الثانية ديال اللور كما كتشوفوا. la finition غزاله الاخوان، les escaliers بالرخام، les garde-corps بالزاج trempé. هادي la cuisine ديالك اللي هي هادي، هنا l'installation ديال la machine à laver، lave-vaisselle، placo، la hotte. وهنا كتخرج كذلك الجريدة، وهنا كاين تواليت اللي هي هادي. كما قلت لكم الاخوان المساحة ديالها 240 mètres carrés، مبنية فيها 150 habitables. غندوزو les chambres، وهنا فين عندنا deux chambres وهاد suite parentale كما كتشوفوا بالباركي في الارضية. عندك بلاكار ديالك، les rideaux électriques، عندك الشوفه في ال résidence، وعندك la salle de bain اللي هو هذا كما كتشوفوا بال vasque، toilette suspendue، la télé، وعندك la clim. وندوزو les chambres، هادو هما les chambres، هادو deux chambres فيه deux lits، كذلك هاد les rideaux électriques، وعندك الارضية بالباركي والرخام دايز في الفيلا كاملة. وهذا la chambre الثاني كما كتشوفوا، وهذا la salle de bain. وبالنسبة للاخوان الثمن ديال هاد الفيلا اللي هو 270 مليون سنتيم. ومرحبا بكم الاخوان.